من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. له مقاليد السماوات والأرض له قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله والذين
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. ما شاء الله. قل أفغير